راديو بانيت. معرض سمراء للأدوات المنزلية، حفوا هدايا ويا أفراح من أشهر الماركات العالمية. معرض سمراء، علب أفراح وأدوات منزلية من المستورد إلى المستهلك. معرض سمراء، يافة الناصرة، الشارع الرئيسي، 04-646-9597. ستاتوس اقتصادية، الفقرة الاقتصادية. هل تتوقف حركة القطارات شهر آب القادم؟ وكم دفعتم ضرائب الشهر الماضي؟ وكم كلفت الجرائم العام الماضي؟ أهلا بكم. عرض وزير المواصلات إسرائيل كاتس اليوم خطته الجديدة لأمان القطارات، مهددا بوقف حركة القطارات في 17 من آب القادم بحال لم تنفذها شركة القطارات وموظفوها. وتتضمن الخطة تجديد شروط قبول موظفين جدد وتطوير مهارات الحاليين منهم وزيادة الرقابة على سير عمل الشركة. وكما ذكرنا في نشرات سابقة، تتضمن الخطة إلزام سائقي القطارات إجراء امتحانات سياقة كل عامين يحول من يرسب فيها من وظيفته. يشار أن لجنة الموظفين في الشركة تعارض بعض بنود الخطة الجديدة، وقد أكد كاتس أنه لن يدخل في مفاوضات مع الموظفين على أمان وسلامة المسافرين، لذلك هو مستعد لسماع اقتراحات، لكن لن يكون هناك تعديلات من الممكن أن تضر بسلامة المسافرين. وتأتي تصريحات الوزير وخطته الجديدة في أعقاب سلسلة من حوادث القطارات التي وقعت في السنوات الأخيرة وشوهت صورة وسمعة شركة القطارات وثقة المسافرين بها. بلغ العجز المالي في ميزانية الحكومة لشهر أيار الماضي نحو 700 مليون شيكل، وبهذا وبحساب وضع الميزانية منذ بداية العام تكون قد دخلت في عجز مالي قدره 100 مليون شيكل نظرا للفائض المالي الذي أنهت به الأشهر السابقة، علما أن العجز المالي في النصف الأول من العام 2010 بلغ 5.4 مليار شيكل. وبحسب المالية فإن العجز المالي المتوقع لهذا العام سيصل إلى 25 مليار شيكل. وقد وصلت مجمل مصاريف الحكومة في شهر أيار أكثر من 21 مليار شيكل. في المقابل دخلت إلى خزينة الدولة في الشهر نفسه قرابة 19 مليار شيكل من الضرائب، من ضمنها حوالي 9.5 مليار ضريبة دخل و9 مليار أخرى من الجمارك وضريبة القيمة المضافة. أصدرت وزارة الأمن الداخلي معطيات تتعلق بتكلفة الجرائم في البلاد للعام 2010. بحسبها كلفت الجرائم خزينة الدولة نحو 15 مليار شيكل، بانخفاض بنحو 400 مليون عن العام 2009. في المقابل رصد التقرير ارتفاع بنحو 12% في جرائم العنف التي كلفت خزينة الدولة 3 مليار شيكل. وبحسب التقرير فإن معدل تكلفة الجريمة في إسرائيل يبلغ أكثر من 8700 شيكل، وهو رقم قياسي لم يكن له مثيل منذ تأسيس الدولة. وتقوم الوزارة بحساب تكاليف الجريمة عبر حساب أضرار الجريمة وأثرها على الضحايا وعائلاتهم، كذلك على سير مجرى القانون وما يتطلبه ذلك من موظفين وحراسة ومحاكم وما إلى ذلك. أعلن محافظ بنك إسرائيل ستانلي فيشر ترشيح نفسه لمنصب رئيس صندوق النقد الدولي. ورغم السمعة الطيبة التي يحظى بها فيشر عالميا، تبقى حظوظه في الفوز بالمنصب ضئيلة جدا، خصوصا أن النظام الداخلي للصندوق يحدد جيل المرشح لغاية 65 عاما، في حين يبلغ محافظ بنك إسرائيل من العمر 67 عاما، عدا عن وجود مرشح منافس قوي يتمثل بوزيرة المالية الفرنسية ليغارد التي تلقى دعم الدول الأوروبية والولايات المتحدة. إلى هنا كانت النشرة. كان معكم ريمون مرجي. لاقتراحاتكم يمكنكم التواصل عبر البريد الإلكتروني marji.r@gmail.com أو عبر صفحة راديو بانيت في الفيسبوك. إلى اللقاء.